بسم الله الرحمن الرحيم. الله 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 يا الله يا الله. الله يا غني يا حميد يا الله يا مغني ويا رشيد يا الله. الله يا مبدئ يا معيد يا الله. الله يا عزيز يا مجيد يا الله سبحان العرش المجيد. لا إله إلا الله سبحان العزيز الحكيم. لا إله إلا الله سبحان العزيز الكريم. لا إله إلا الله سبحان العزيز الرحمن. لا إله إلا الله سبحان العزيز الرحيم. لا إله إلا الله سبحان رب العالمين. إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الخلاق العليم. لا إله إلا الله سبحان رب العرش العظيم. يا الله يا خالق يا بارئ يا مؤمن يا الله يا مذل يا سميع يا بصير يا الله يا عدل يا لطيف يا خبير. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. الله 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 يا الله يا الله. الله يا غني يا حميد يا الله. الله يا مغني ويا رشيد يا مبدئ يا معيد يا الله. الله يا عزيز يا مجيد يا الله. لا إله إلا الله سبحان العرش المجيد. لا إله إلا الله سبحان العزيز الحكيم. لا إله إلا الله سبحان العزيز الكريم. لا إله إلا الله
سبحان العزيز الرحمن لا إله إلا الله سبحان العزيز الرحيم لا إله إلا الله سبحان رب العالمين لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم لا إله إلا الله سبحان الخلاق العليم لا إله إلا الله سبحان رب العرش العظيم يا الله يا خالق يا بارئ يا مؤمن يا الله يا مذل يا سميع يا بصير يا الله يا عدل يا لطيف يا خبير اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين الله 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 يا الله يا الله الله يا غني يا حميد يا الله الله يا مغني ويا رشيد يا الله يا مبدئ يا معيد يا الله يا عزيز يا مجيد يا الله لا إله إلا الله سبحان العرش المجيد لا إله إلا الله سبحان العزيز الحكيم لا إله إلا الله سبحان العزيز الكريم لا إله إلا الله سبحان العزيز الرحمن لا إله إلا الله سبحان العزيز الرحيم لا إله إلا الله سبحان رب العالمين لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم لا إله إلا الله سبحان الخلاق العليم لا إله إلا الله سبحان رب العرش العظيم يا الله يا خالق يا بارئ يا مؤمن يا الله يا مذل يا سميع يا بصير يا الله يا عدل يا لطيف يا خبير اللهم ربنا أنزل علينا مائدة
من السماء تكون عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين.